خاص لموقع الموقع. أول تعليق للفنان إيمان البحر درويش على تصريحاته الأخيرة بشأن سد النهضة، فقط وحصريا على موقع الموقع. الموقع، مكانك الأول للخبر. أنا لم أفعل إلا غيرة على مصر وجيشها. ما ينفعش حد يتريق على رئيسي لو سمحتم. يعني لما قال هنضرب السد ده كلنا قلنا الله أكبر. زن على خراب عشك، زن حتى لو هتجيب الجن شكلك كده مش ناوي تتوب ولا هتآمن بالمكتوب. اما انت تشوف السد بقى قدامك حتة طوب. هذا الكلام فخرا برئيسنا الذي قال هذا الكلام، بيقول هنحلي مياه البحر. يبقى معنى كده انسوا النيل. الله، اذا كنا لسه عاملين مناورات حماة النيل، اذا كنت انا بقولها وانا حبيب الاعداء يقولوا فيه علينا ايه، بيحبوناش وبيكرهونا. انا بقولها ان المرء مرآة اخيه، وانا قلتها له مليون مره. يا ريس بقول لك الحقيقه، لو حد قال لك حاجه غير كده يبقى كذاب. لما بيحصل معايا كده وانا مشهور تتاكد ان الغلابه بتموت يا ريس. بالعام ده راجل ظالم، اكتر من كده مفيش. يعني راجل لا بخاف حساب اي حد غير عايز مصلحه بلدي، ما حدش هيشيل الشيله غيرك. ده ما حدش بيقول له الكلام ده. انا اثبتت بكل الطرق اني مخلص لهذا البلد في جميع العصور. اللي كانوا يتمنوا ان انا ابقى منضم اليهم فهمتهم زي انت عارف بلاتي المسجله. وخد بالك انا مش غبي زي يا ابن عبد الله وقدم يا بلال. يا ده بتتليا على كل الناس في عهد الاخوان. ربي تبارك وتعالى ان انا صادق خلاني اهاجمهم هجوم ضاري. قلت له لن يحكم مصر ظالم بعد اليوم. هذا كلام مسجل عليا، منزله على صفحتي يا غالي. يعني يا راجل كلامي واضح جدا. انا بتكلم على تحليه مياه البحر انها حاجه وحشه. هي دي حاجه وحشه؟ اتكلم ان بيدي انطباع ان سد النيل، ان سد النهضه ده خلاص كل سنه ده بقى امر واقع، هياخد مننا نقطه. بدأ ما المصريين كده. وعندك اعظم جيش في المنطقه العربيه وفي افريقيا، دغدغه الشعب هيبقى معاه. لكن ان احنا كلنا نخاف نتكلم نقول الحقيقه ليه؟ عشان ايه؟ احمد موسى يشتمني ده شرف ليا. وعايز اقول لك حاجه تكتبها بقى وتروح مولع الدنيا. واحد اسمه عمر كمال. عمر كمال ده اللي خد منه هاني شاكر لحم. فتخيل انت حد بيقول لي منزله ان بيقول لي ايمان البحر درويش اعرف حجمك. اللي انا لو كنت في النقابه ما كانش حد من الناس دي حد عاتبها. لما اكون بقول كل شيء عشان ربنا يبارك لك وخاف عليك من الابقى. ليه؟ لان نعيم الدنيا يزول. مش هتعرف مين اللي بيحبك الا اللي قال لك خلي بالك يا راجل. باقي بيحبوا موقعهم منك، عاوزين يفضلوا جنبك كده وبس كده.